تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد الشكورا. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، عباد الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في السر والعلن والقول والعمل. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، من تحت أنقاض اليأس والخذلان وركام الخوف والأحزان ينبعث هذا السؤال المكروب: متى نصر الله؟ قال تعالى: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله؟ ألا إن نصر الله قريب. قال عطاء رحمه الله: لما دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه المدينة اشتد عليهم الضر، لأنهم خرجوا بلا مال وتركوا ديارهم وأموالهم، وأظهر اليهود العداوة وأسر قوم النفاق، فأنزل الله هذه الآية تطييبا لقلوبهم: متى نصر الله؟ ليس هذا سؤال شك، بل سؤال استبطاء للنصر الذي وعدوا به، فيجيبهم الله تعالى ويبشرهم: ألا إن نصر الله قريب. ونصر الله لدينه قادم لا محالة ولو كره الكافرون، وهذا وعد الله ولن يخلف الله وعده. قال الله تعالى: إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. أيها المؤمنون، المؤمن المتفائل يقرأ الأحداث على أحسن الوجوه، لأنه يثق بوعد الله ورسوله. ففي غزوة الأحزاب حين اجتمع الكفار على المسلمين وزاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا، قال المنافقون المرتابون: ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. وقال المؤمنون الواثقون: هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله، وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. قال ابن كثير رحمه الله: هذا ما وعدنا الله ورسوله من الابتلاء الذي يعقبه النصر، وما زادهم ذلك الحال والشدة إلا إيمانا بالله وانقيادا لأوامره. أيها المسلمون، أهل اليقين يتطلعون إلى نصر الله وحده، ولا يتعلقون بنصر يأتي من الناس، لأنهم أيقنوا أن النصر من عند الخالق، فقطعوا رجاءهم من المخلوقين، وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. وسنة الله التي لا تتغير ولا تتبدل
أن الانتصار لا يأتي إلا بعد الاصطبار والاختبار، وأن كل من قام بالحق فإنه يمتحن، فإذا صابر وثابر انقلبت المحنة منحة والمشقة راحة والهزيمة نصرا وتمكينا. قال الله تعالى: أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. قال ابن بطال رحمه الله: يبتلي الله الأنبياء ليعزم لهم الأجر والمثوبة، ولو أراد الله خرق العادة لأهلك الكفار كلهم بغير حرب وجعل الناس كلهم متبعين وقذف في قلوبهم الإيمان، ولكن أجرى الأمور على العادة بحكمة بالغة. وفيه إيماء إلى أن الدنيا دار ابتلاء، وما دمت في هذه الدار فلا تستغرب وقوع الأقدار. قال تعالى: إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين إله الأولين والآخرين، والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد عباد الله، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أن الله أمركم بالصلاة والسلام على النبي فقال مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصلى اللهم على سائر الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان خاصة في غزة. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة وقوموا لله قانتين.